عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله زي ما احنا شايفين هنشرح مع بعض طريقة جديدة لمربع الجيراني. زي ما احنا شايفينها هي نفس طريقة مربع الجيراني، الا اننا بندخل فيها شكل جديد باستخدام غرزة العمود بلفتين. طيب عشان نعمل المربع ده احنا طبعا ممكن نقدر نكبره، وكل ما هنكبر بالمربع بتاعنا كل ما هنلاقي الخطوط اللي احنا شايفينها دي هتزيد معانا. يعني احنا مثلا اول البداية بتاعتنا كان خط واحد في كل جزئية من الأربع جوانب في المربع. طبعا الترتيب التاني مش السطر التاني طبعا، لأن احنا كل لون بنشتغله بسطرين. نقدر نقول كل مجموعة من الألوان بنزيد فيها. يعني عندنا المجموعة التانية اهي هنبدأ. طبعا الأخضر مش هنعمل خط لأن احنا بنكون المربع الجيراني بتاعنا. البينك دخل معانا، بدأ ياخد معانا في الأربع جوانب، ادينا الخط اللي احنا شايفينه ده. بدأنا خلصنا البينك السطر التاني اهو، دخلنا في اللون الأصفر. الأصفر هتبص تلاقي الخطوط بدأت تزيد معانا، واحد فوق العمود اللي احنا عاملينه وواحد على اليمين وواحد على الشمال. لما نيجي نرتفع الراوند الجديد بلون جديد هنبص نلاقي نفسينا بناخد هنا كمان خط وهنا كمان خط، يعني هيكون واحد على اليمين وواحد على الشمال. تعالوا بقى نشوف دلوقتي عشان نشتغل مربع الجيراني ده لازم نكون عارفين ايه بالظبط. عندنا عوامل كتيرة قوي لازم نكون عارفينها قبل ما نبدأ نعمل مربع زي ده. طيب اول حاجة ازاي تعرفي تعملي غرزة عمود بلف؟ يعني لازم تكوني بتعرفي تعملي غرزة عمود بلف. كده واحد غرزة عمود بلف. تاني حاجة تعرفي تعملي غرزة عمود باتنين لف. تالت حاجة طبعا وهي الأساس معانا، انتي تعرفي تعملي مربع جيراني. رابع حاجة وهي إدخال اللون الجديد. يبقى احنا كده عرفنا هنعرف عمود بلفة، عمود باتنين لفة، ازاي نعمل مربع جيراني، ازاي ندخل لون جديد. رقم 5 يعني لازم نحفظ 5 عوامل على ايدينا على قد صوابع ايدينا. رقم 5 هو ازاي نشتغل عمود خلفي، سواء بقى بعمود بلفة او بعمود بلفتين او باكثر من كده. يعني عمود خلفي يعني بنشتغله على العمود نفسه من الخلف. تعالوا بقى نشوف مع بعض الحاجات دي كلها عملي علشان نطلع الشكل الجديد دوت من المربعات. وطبعا انا عارفه ان دودي حبيبتي بتحب المربعات واشكال المربعات. من عيوني يا دودي هديكي، يعني عايزين نقول سيل من المربعات ان شاء الله. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب مجموعة من الألوان، يعني أنا حابة إن احنا نجيب مجموعة تكون تدريجاتها ماشية مع بعضها. صحيح اللون الأزرق دوت مش ماشي مع الألوان دي، إلا إني بردك حابة إن احنا نزود في كمية الألوان مع بعض. وممكن كمان نضيف اللبني ده، مش مشكلة لو احتاجنا هنشتغل. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل بالخيوط القطن زي ما احنا شايفين، وممكن تشتغلي بأي نوع خيط انتي حابة. الخيط زي ما احنا شايفينه اهو، هشتغل معاه بإبرة رقم 3. اول حاجة علشان نبدأ نعرف نعمل مربع جيراني، انا طبعا مربع الجيراني ممكن تعمليه تبدأيه بسلاسل وممكن تبدأيه بدايرة سحرية. تعالوا النهاردة نبدأه بدايرة سحرية. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط على صباعي بشكل حرف الاكس بالشكل ده، وهرفع يعني هلف صباعي الناحية التانية بالإبرة بتاعتي. هدخل تحت اللفة الأولى دي وهسحب اللفة التانية وهخرج بالشكل ده. هخرج بقى الخيط من صباعي، بس أكون متأكدة إن طرفين الخيط داخل الدايرة بتاعتي، بيمروا الطرفين دول من داخل الدايرة السحرية بتاعتي. هرفع طرف الخيط وهشتغل 3 سلسلة، وهي ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهي أول غرزة طبعا هنشتغل بيها مربع الجيراني بتاعنا. هنقول طبعا أنا معايا حلقة على الإبرة، هرتفع سلسلة وبكده أكون قفلت الدائرة السحرية بتاعتي. طيب أنا ارتفاع العمود بلفة بيكون 3 سلاسل، هل هنرتفع 3 بعد السلسلة دي ولا هرتفع 2 ويبقوا تكملة ليها؟ لا، هرتفع 2 ويكونوا تكملة ليها. طب بعمل السلسلة ازاي؟ بيكون معايا حلقة على الإبرة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل دوت. بالشكل ده بقى معايا 3 حلقات. داخل الدايرة السحرية بتاعتي ببدأ أكون مربع الجيراني.
مربع الجيراني بيكون مكون من 4 مجموعات، مكونة كل مجموعة فيهم من 3 عمود بلفة. معايا دلوقتي أول 3 سلاسل دول هعتبرهم أول عمود بلفة معايا، يعني هكمل عليه كمان 2 عمود بلفة داخل الدايرة السحرية بتاعتي دي. هلف، أنا معايا حلقة بقى عشان نعرف نشتغل العمود بلفة. معانا حلقة، هلف الخيط مرة واحدة بس لأن هو اسمه عمود بلفة واحدة. هي دي اللفة. أصبح معايا على الإبرة إيه؟ حلقتين. هدخل داخل الفراغ اللي بشتغل فيه، وبعد ما دخلت الفراغ اللي بشتغل فيه زي ما احنا شايفين داخل الدايرة السحرية هلف الخيط واخرج من تحت تاني. اصبح معايا على الابرة 3 حلقات، الحلقة الاساسية على الابرة واللفة اللي لفتها وايه الحلقة اللي احنا لفينا دخلنا في الدايرة السحرية ولفينا وخرجنا بيها. طيب عايزة اكمل، هلف الخيط على الابرة واخرج من حلقتين كده، 1 2. اصبح معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منه 1 2. انا بالشكل ده عملت 2 عمود بلفة، ناقص لي كمان 1، يبقى كده 3. بعد كل 3 عمود بلفة هعتبر دول طبعا مجموعة، كل 3 عمود بلفة هعتبرهم مجموعة. طرف الخيط القصير زي ما احنا شايفين لو شديناه هنضيق ايه؟ مركز الدايرة او السنتر او الوسط بتاع الدايرة بتاعتي. بعد كل 3 عمود بلفة هرتفع 3 سلسلة كده، 1 2 3. هرجع تاني ادخل في نفس الدايرة السحرية واكون ايه؟ 3 عمود بلفة كده، 1 2 3. بعد كل 3 اتفقنا ايه؟ بنعمل 3 سلسلة، 1 2 3. تاني 3 عمود بلفة داخل الدايرة بتاعتي، ادي 1 2 3. تاني نضيق الدايرة السحرية بتاعتنا، كل ما بنخلص جزئية بنضيق الدايرة السحرية بتاعتنا. لو ناخد بالنا خلاص اتكون معانا ايه؟ ضلعين او ركنين من ايه؟ المربع بتاعنا كده. بعد كل 3 عمود بلفة ادي 1 2 3 سلسلة. طيب انا خلصت كام مجموعة؟ 1 2 3. اتفقنا ان المربع بتاعنا بيكون 4 مجموعات، اذا انا هدخل واعمل 3 عمود بلفة هتكون اخر مجموعة معي. 1 2 3. طيب انا كده خلاص هشد الخيط اللي في النص اللي هو ده الصغير ده، وهقفل ايه؟ مركز الدايرة زي ما احنا شايفين السنتر بتاعنا. طيب انا كده عندي كام زاوية؟ عندي 1 2 3. اذا الزاوية الرابعة لسه ما عملتهاش. طب ما هو انا عارفة ان لسه ما عملتهاش، بس انا مش هشتغل مجموعات تاني، يبقى اللي فاضل لي ايه بعد المجموعة التالتة؟ 3 سلسلة، 1 2 3. بالشكل ده انا كده خلاص خلصت. هروح لتالت سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها، دي 1 2 3 اهي. هدخل فيها والف الخيط واخرج كمان من على الحلقة اللي على الابرة. بالشكل ده انا كده عملت ايه؟ غرزة منزلق. طيب محتاجة اعمل كمان سطر بنفس اللون، يعني احنا كل لون هنعمله سطرين. تدريج الالوان بقى ده يرجع لكم ويرجع لذوقكم. ممكن تعملوا الوان قوس قزح، ممكن تعملوا الوان الشمس، يعني الاصفر الاحمر الاورنج الاسود معاهم او البني معاهم. ممكن درجة البني تمشي معاهم، يعني اصفر اورنج اللي هو البرتقالي، الاحمر البني الاسود بعد منهم. الالوانات دي يعني بتبقى حلوة جدا مع بعضها. بعد وممكن تعملوا بقى اللبني مع البينك مع الفوشيا مع الوان كتير، يعني انت ممكن بقى تشكلي الوانات كتيرة جدا. طيب دلوقتي انا عايزة ارتفع. احنا دلوقتي لما نيجي بنشتغل في مربع الجيراني بنشتغل فين؟ بنشتغل على الاعمدة ولا بنشتغل في الفراغات؟ يلا اللي حافظ يقول لي. انا يعني هكون اسرع شوية منكم وهقول لكم بنشتغل في مربع الجيراني داخل الفراغات، في الكورنر، في الزوايا، يعني في كل زاوية من الزوايا الأربعة. طيب أنا دلوقتي واقفة فوق إيه؟ واقفة فوق عمود بلفة. طب أنا عايزة أشتغل يا إما في المربع ده يا إما في سوري في الركن ده، الزاوية دي، أو في الزاوية دي. عندي طريقتين، إما إن أنت تشتغلي بالطريقة اللي أنا هشتغلها معاكم دلوقتي، أو إن أنت طبعا تمشي بمنزلقة فوق الاتنين عمود بلفة اللي جايين، وكمان لغاية ما توصلي إيه؟ للفراغ ده اللي هي الزاوية دي. وطبعا والطريقة الأسهل إن أنا مثلا لو همشي بمنزلقة، أنا كده واقفة هنا بمنزلقة، هروح ماشية هنا كمان بمنزلقة، بدخل طبعا في حرف الفي، وهنا كمان بمنزلقة، وهنا كمان بمنزلقة أهو، لغاية ما أوصل للمكان ده.
انا مش هعمل كده ومش همشي بمنزلقات بقى والكلام ده كله واطول العملية على نفسي، هسهل على روحي وعليكم خالص خالص خالص. انا واقفة هنا عند العمود دوت، اللي قبل العمود ايه؟ الزاوية طبعا الاولى اللي انا محتاجة اشتغل فيها. بنفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 1 2 3 ارتفاع العمود بلفة، وهعتبره اول عمود موجود معايا في المجموعة دي. طيب انا عشان ابدأ اكبر المربع بتاعي، في كل زاوية من الزوايا دي هشتغل مرتين. يعني ايه مرتين؟ هشتغل مجموعتين ما بينهم 3 سلاسل. يعني هشتغل 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة، كل ده داخل فراغ واحد. كده انا اشتغلت اول عمود، فاضل لي كمان 2. هلف الخيط على الابرة وهرجع بقى للخلف كده. يعني انا بدل ما هروح اشتغل هنا، لا هرجع اشتغل، هاجي كده للخلف، هدخل في الفراغ والف الخيط واخرج واكمل العمود بلفة بتاعي. كده 2 عمود بلفة تاني، 3 عمود بلفة. بس انا كده عملت اول جزئية في الزاوية الاولى. مش هكمل طبعا الزاوية الاولى دلوقتي، هكملها لما الف الراوند واوصل ليه للمكان ده تاني. طيب انا دلوقتي ما بين كل زاوية وزاوية هاخد سلاسل مسافة؟ لا انا مش هاخد سلاسل مسافة، هشتغل كده على طول. هلف الخيط على الابرة واروح للزاوية التانية على طول، اشتغل 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. اتفقنا هنشتغل داخل الزاوية ايه؟ 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الزاوية. يبقى فاضل لي ايه؟ 3 سلسلة، 1 2 3. وهلف الخيط على الابرة وادخل تاني في نفس الزاوية واشتغل كمان 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. شفتوا الزاوية بتاعتي اهي. بدأ يزيد عندي ايه؟ بدأت تزيد عندي فراغات، وبدأت تزيد عندي المجموعات. يعني انا تحت كان عندي 1 2 3 4 و4 زوايا. طيب فوق هنشوف بقى دلوقتي هيكون معانا ايه. هيكون معايا 4 زوايا و4 فراغات، هنشوف دلوقتي مع بعض. طيب انا عندي دلوقتي ايه؟ 3 عمود بلفة. اتفقنا بنشتغلش فوق اعمدة. حبيت اكرر المعلومة عشان خاطر نكون يعني ايه واخدين بالنا من الشغل. بشتغل فين؟ بشتغل في الزوايا، في الفراغات بس. طيب عايزة اروح اشتغل في الزاوية اللي بعدها، هعمل ايه يا رندا؟ مش هناخد سلاسل مسافة، هنروح على طول. اللي حابب طبعا ياخد سلسلة او سلسلتين مفيش مشكلة، بس انا في المربع دوت مش هاخد مسافات، يعني عشان اطبق الشكل ده ما باخدش مسافات. هلف الخيط على الابرة وهدخل داخل الزاوية رقم 3، وهشتغل 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. نكرر قدام بعض. ادي 1 2 3، بعديهم ايه؟ 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ 1 عمود 2 3. اذا كده كونا ايه؟ تاني زاوية. لسه طبعا الزاوية الاولى ما خلصتش لان احنا لسه ما كملناش. هلف الخيط واروح للزاوية رقم 3. ادي 1 2 3. وفي الترتيب طبعا هي الزاوية الأخيرة اللي هي رقم 4، لكن بالنسبة للكاملين الزوايا الكاملة اللي هتكمل معايا دلوقتي هي 3. 1 2 3 سلسلة، ألف الخيط على الإبرة وأروح إيه في نفس الفراغ اشتغلت كمان 3 عمود بلفة. دي 1 2 3. كده أنا كملت كام؟ 3 زوايا. مربع بتاعي حلو مفروض شكله جميل. ناخد بالنا من الشغل واحنا بنشتغل، ما تشديش الخيط قوي، ما ترخيش الخيط قوي، يعني خلي شغلك يكون معتدل في الوسط. خير الامور الوسط. دلوقتي انا الزاويه الرقم 1 اهي، او الزاويه رقم 4 بالنسبه لنا طبعا واحنا شغالين. هلف الخيط على الابره على طول واروح اشتغل فيها. طب انا اشتغلت فيها قبل كده 3 عمود بلفه، يبقى هكملها هشتغل كمان 3 عمود بلفه والثلاث سلاسل. ادي 1 عمود 2 3، بعديهم ايه عشان اكمل الكورنر او الزاوية الرابعة بتاعتي. كده فاضل لي زاوية بس. 1 2 3 بالشكل ده. وهروح لواحد 2 3، تالت سلسلة، هلف الخيط واخرج ايه من الحلقة اللي على الابرة. عايزين بقى نجيب لون جديد، نضيف اللون الاصفر. تعالوا نضيف الاصفر. انا طبعا معايا حلقة، هلف الخيط بالشكل ده
هسيب طبعا جزء من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء، هدخل داخل الحلقة بتاعتي والف الخيط واقفل عقدة بداية. هسحب الخيط بتاعي من الحلقة اللي على الإبرة، وهرتفع ايه 1 2. انا طبعا لما سحبت عملت سلسلة، يبقى كده 1 2، وكده التالتة بتاعتي كملت. هنرجع نعمل ايه؟ انا دلوقتي هشتغل فين؟ فوق الفراغ دوت. طيب احنا عشان نشوف بقى الشكل بتاعنا معمول ازاي، الشكل بتاعي بعد ما ارتفعت وخلصت السطرين بتوعي وضفت اللون الجديد، هبدأ اشتغل ايه؟ انا طبعا المفروض هنا هشتغل في الزاوية، هشتغل الزاوية بتاعتي، وهاجي عند المربع اللي هو طبعا بصوا، نشتغل الاول عشان يكون كل حاجة عملي معانا. هلف طبعا الشغل بتاعي كده، اخد الزاوية دي اشتغل في بدايتها كمان 2 عمود بلفة، دي 1 2. طيب هروح اشتغل بقى في الفراغ اللي بعده، صح؟ مش احنا بنشتغل على الفراغات؟ بس قبل طبعا ما اروح اشتغل على الفراغ عايزه اوريكم حاجه. الجزء السطر طبعا الراوند الاول من المربع كان عندي كام؟ 1 2 3 4 مجموعات واربع زوايا. طيب السطر التاني زي ما اتفقنا مع بعض بقى عندي 4 زوايا، وبالاضافه للاربع زوايا ايه؟ عندي كام فراغ؟ دي 1 2 3. احنا فين؟ 1 2 3 4. يبقى بدل ما انا كان عندي تحت 4 فراغات بقى عندي 8 فراغات. المجموعات بقى كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، زيها بالظبط زي ايه؟ الفراغات. تعالوا بقى نشوف احنا بنشتغل فين. اتفقنا بشتغل في الفراغات، يعني دوت فراغ بس دي زاوية. الفراغ اللي بشتغل فيه مرتين بيبقى زاوية، الفراغ اللي بيكون عندي بشتغل فيه مرة واحدة ما بيكونش زاوية. هلف الخيط وادخل هنا، ونركز بقى في المرحلة دي لان هي دي اللي فيها الشغل بتاعنا الجديد. هدخل داخل الفراغ دوت، والف الخيط واخرج واشتغل عمود بلفة كده 1. طبعا المفروض في كل فراغ بشتغل ايه؟ بس الفراغ العادي بشتغل 3 عمود بلفة، في الزوايا بشتغل 3 عمود بلفة 3 سلسلة 3 عمود بلفة، في الفراغات العادية بشتغل 3 عمود بلفة بس. طيب بصوا انا دلوقتي بشتغل فوق ايه؟ فوق اول مجموعة عندي من تحت اهي، اللي هي 1 2 3 عمود بلفة. اشتغلت انا كده عمود، اعتبر ان انا اشتغلت فوق اول عمود اهو. تاني عمود هشتغل فوقيه عمود بلفتين، وهشتغله من الخلف. تعالوا نشوف. علشان اشتغل عمود بلفتين بيكون معايا حلقة، هلف الخيط 1 2. مفروض طبعا انا لو بشتغله عادي هدخل في حرف الفي، لكن انا هدخل من الخلف. انا عندي اهو او امامي، هدخل سوري عمود امامي، هدخل من الامام هنا. انا كتبته لكم طبعا خلفي بس هو امامي، انا اسفة طبعا. هدخل من الامام طبعا الفراغ اللي هو قبل العمود اهو، هرفع العمود بالشكل ده واخرج من الفراغ اللي بعده، هلف الخيط واخرج بالشكل ده اهو. معايا على الابره كام حلقه؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، ادي 1 2، اصبح معانا 3 حلقات. هنلف الخيط ونخرج من 1 2، من 2 معانا حلقتين، الف الخيط واخرج ايه؟ من 1 2. كده اصبح معايا حلقتين، سوري حلقه واحده زي ما احنا شايفين اهو. ونعدل طبعا، انا اسفه طبعا المعلومه، عمود امامي. بعد ما اشتغلت عمود باتنين لفة امامي بالشكل ده، الخلفي بقى يا جماعة احنا بنشتغله من خلف الشغل، يعني بلف الخيط وباجي من الخلف كده، بجيب الشغل بتاعي من الخلف وبدخل في الفراغ اللي قبله وبشتغله بردك بس بطريقة تانية غير الامامي ده. العمود الامامي طبعا احنا عايزين نكتب ايه؟ رموز كمان عشان ما ننساش حاجة في الدرس بتاعنا النهاردة. عندنا غرزة العمود بلفة بيكون بالشكل دوت، بتكون شكل حرف تي شرطة ونزل منها 1 وعليها لفة مايلة بالشكل ده. ارتفاعه بيكون 3 سلسلة. عندنا غرزة المنزلقة كمان ما ننساهاش لان احنا قفلنا بيها الشغل بتاعنا، بتكون دايرة مظللة بالشكل ده، دي المنزلقة سليف ستيتش. عندي العمود باتنين لفة بيكون شرطة ونازل منها 1 وعليها لفتين اهو، يعني لفتين، بيكون ارتفاعه 4 سلسلة. العمود الأمامي بيكون شرطة ونازل منها 1
بس في النهاية بيكون ليها شكل كده جاي ايه زي نص دايرة، بس جاي مفتوحة كده اهو، مفتوحة ناحية الشمال، وعليه يا اما لفة او لفتين. احنا النهاردة بنشتغلوا لفتين، ارتفاعه زي العمود بلفتين 4 سلسلة. لو عمود بلفة واحد كان هيبقى ارتفاعه 3 سلسلة، لو عمود ب3 لفات هيرتفعه 6 سلاسل، 5 سلاسل، 4 5. بالشكل دوت عرفنا كمان الرموز بتاعتنا. تعالوا بقى نكمل الشكل بتاعنا. انا مش ناسية شرح اي غرزة كده من الغرز، اوكي؟ مفيش رمز كمان ناقصنا. هكمل بقى العمود التالت بتاعي، بس العمود التالت انا هشتغله عادي في فراغ زيه زي الاول. طبعا شايفين الخيط اللي هو الزيادة اللي انا بشتغلش بيه بيكون في ظهر الشغل معايا. يبقى انا اشتغلت اول عمود فين؟ في الفراغ نفسه، هنا اهو على الفراغ نفسه. تاني عمود بيكون عمود بلفتين، اول واحد طبعا بيكون بلفة واحدة، تاني واحد بيكون بلفتين، وبشتغل ايه عمود امامي على العمود نفسه اللي قدامي رقم 2. تالت عمود هلف الخيط وهدخل داخل الفراغ نفسه اهو اللي فوق تاني، واشتغل عمود بلفة واحد اهو، عمود بلفة واحد يعني بلفة واحدة كمان اهو. بالشكل دوت خلصنا المجموعة دي. طيب ايه بعد كده؟ هيجيلي هلف الخيط واروح دي ايه؟ دي زاوية. ليه عرفت انها زاوية؟ لان اشتغلت فيها من تحت هي مرتين وبينهم 3 سلاسل. بردك هكرر كده 1 2 زي اي مربع جيراني بقى، 3 بعديهم 3 سلسلة، 1 2 3، واكمل تاني كمان مجموعة كمان مكونة من 3 عمود بلفة، دي 1 2 3. الزاوية بشتغلها عادي خالص. طيب عايزين نكمل الشكل بتاعنا. انا عندي هنا ايه؟ الجزء التاني اهو، الفراغ اللي هروح اشتغل فيه. انا دلوقتي هروح اشتغل في فراغ عادي. الفراغ اللي بشتغل فيه هلاقي تحت منه مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة. اول عمود ما بشتغلش فيه، واخر عمود ما بشتغلش فيه. العمود اللي في المنتصف انا بشتغل فوقيه عمود امامي. انا طبعا قلت لكم في البداية خلفي، بس سوري هو عمود امامي. هلف الخيط وادخل فين بقى؟ على الفراغ نفسه، اشتغل عمود بلفة واحدة اهو، 1. ارجع هلف الخيط مرتين واروح اهو ال3 اعمدة بتوعي اللي تحت هبعدهم عن بعض. الفراغ اللي قبله للعمود اللي في النص هدخل فيه، وارفع العمود بتاعي لفوق كده واخرج من الفراغ اللي بعده. هلف الخيط بتاعي واخرج من تحته كده بالشكل ده. معايا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. معايا 3 هلف الخيط واخرج من حلقتين. معايا 2 هلف الخيط واخرج منه. هلف الخيط مرة واحدة وهروح للفراغ ده تاني اهو. انا دلوقتي العمود بس اللي بشتغل فوق منه عمود امامي اللي هو بيكون فوقيه العمود بلفتين، اما العمود التالت بيكون على الفراغ نفسه زي الاول اهو، بروح جنب منه اعمل التاني. هتقابلني الزاوية بشتغل فيها 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. بعد كده هيقابلني الفراغ اهو اللي تحت منه المجموعة بتاعتي زي ما احنا شايفين. هشتغل طبعا عمود على الفراغ نفسه، وعمود بلفة واحدة على الفراغ نفسه، وعمود بلفتين على العمود الوسطاني دوت اهو. بس برفعه كده بالشكل دوت وادخل في الفراغ اللي قبله واخرج من الفراغ اللي بعده، وبعد كده بكمل عمود بلفتين بتاعي. ارجع اعمل عمود بلفة واحدة داخل الفراغ هو وبكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. زي ما احنا شايفين انا كده خلاص وصلت للزاوية الاولى اللي احنا بدأناها. هكمل بقية الزاوية بتاعتي. انا طبعا خلصت المجموعة رقم 4 اهي من الخطوط بتاعتي. دي الزاوية هدخل اشتغل فيها 3 عمود بلفة، دي 1 2 3 و3 سلسلة، 1 2 3. هروح طبعا لتالت سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها، وهدخل وهعمل غرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هيكون ايه؟ السطر اللي جاي مش هشتغل فيه بقى بنفس السيستم ده. هشتغل فين؟ ليه مش هشتغل بنفس السيستم؟ طيب عشان تبقوا عارفين، لاني هشتغل في الفراغات. اوكي، احنا بنشتغل في الفراغات. طيب انا عشان اكون بقى خط جديد او خطين جداد، عايزه اقول لكم الاماكن اللي المفروض هنشتغل فيها بعد كده هتكون فين. ده الخط اللي انا عملته، مفروض ان انا بعمل خط قبله وخط بعده. يعني انا لما هاجي اشتغل في السطر اللي بعد ده اللي جاي ده هيكون سطر بغرزة مربع جيراني عادي جدا جدا جدا. بشتغل في الفراغات، هشتغل في الزوايا في كل زاوية 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة.
عندي الفراغات بعد كده، عندي فراغين اهم، هشتغل في كل واحد فيهم. ده فراغ عادي يبقى اشتغل في ايه 3 عمود بلفة بس، يعني مجموعة واحدة. الزوايا بس اللي بشتغل فيها مجموعتين ما بينهم 3 سلاسل. الفراغ العادي بشتغل فيه مجموعة واحدة اللي بتكون مكونة من 3 عمود بلفة. يعني انا دلوقتي هشتغل هنا ايه، هشتغل 3 عمود بلفة، لان دي طبعا الزاوية الاولى بكملها لما برجع لنهاية الراوند. عندي هنا فراغ عادي بشتغل 3 عمود بلفة، الفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة. طب ليه يا رندا انتي ما دخلتيش على السطر اللي تحت دوت، عملتي كمان زي ما عملتي هنا؟ عشان الشكل كده هيبقى متلخبط خالص. بصوا انا هنا عاملة ايه، انا عايزه امشي فوق الخطوط نفسها. يعني احنا لما نيجي نطول كل سطر هنطوله هنبص نلاقي الخط فوق الخط. طب انا لما اجي دلوقتي اعمل، انا حتى لما باجي ازود هنلاقي المسألة ماشية معانا بتناسق وتناغم جميل جدا في الالوان. فمش هينفع اشتغل على ايه، على السطر ده. السطر ده بيكون سطر تأسيسي بالنسبة لي. اوكي، اذا انا هشتغل السطر ده بشكل طبيعي جدا، وزي ما اتفقت معاكم هقول لكم ليه. انا عشان اشتغل تحت اشتغلت فين، على كل مجموعة. طيب فوق هنا ينفع اشتغل على المجموعة اللي هي السطر التاني ده؟ لا خلاص مش هينفع اشتغل، لان انا كده كده ريدي اشتغلت هنا، اشتغلت السطر ده فوقيه اهو، فمش هينفع اشتغل ايه على المجموعة دي تاني. اوكي، المجموعة اللي جاية بقى هي اللي هبدأ اشتغل على ايه، على المجموعة دي. تعالوا بقى نكمل المربع بتاعنا بشكل طبيعي. طبعا الخيوط بقى في النهاية خالص احنا ايه بننضفها. هرتفع 1 2 3، وهلف الخيط وهدخل طبعا في الزاوية دي او كورنر ده، اشتغل كمان 2 عمود بلفة، وهكملها لما اوصل لنهاية الراوند. 2، يبقى احنا كده اشتغلنا ايه الجزء الاخير من الزاوية دي الاولى. لما اوصل لنهاية الراوند هعمل 3 عمود بلفة 3 سلسلة وهقفل بمنزلقة. طيب اللي جاي ايه يا رندا؟ اللي جاي عندي هنا ده فراغ عادي خالص، هشتغل فيه 3 عمود بلفة بس. كده 1 2 3، هروح على طول للفراغ اللي بعده. الفراغ اللي بعده عبارة عن ايه، فراغ عادي بردك مش زاوية. ليه عرفت انه فراغ عادي؟ لان مش شغالة فيه حاجة اهو، فراغ لوحده. طيب عرفت دي ان دي زاوية ليه؟ لان من تحت اهو اشتغلت في الزاوية اللي تحتيها ايه، مرتين. الفراغ العادي بشتغل فيه 3 عمود بلفة، يعني مجموعة واحدة، ادي 2 3. الزاوية اهي جايالي اشتغل فيها مرتين، 1 2 3، وكده اول مرة. بعد كل مرة 1 2 3 سلسلة، وتاني في نفس الزاوية مرة كمان، ادي 1 2 3. المرة بالنسبة لي فيها 3 عمود بلفة عشان محدش يتلخبط في كلمتي ان انا بقول مرة. هكمل بقى الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، وهرجع لكم نضيف لون جديد. رجعت لكم تاني وخلصت الراوند بتاعي، ما عدا طبعا اخر كورنر او اخر زاوية راجع طبعا نشتغلها مع بعض. انا دلوقتي خلاص في اخر زاوية هشتغل فيها 3 عمود بلفة، دي 1 2 3. طيب 3 بقى قبل ما اشتغله، لاني هغير فيه اللون، طريقة تانية لادخال اللون بتاعنا. احنا طبعا شفنا ازاي ندخل اللون في السلسلة نفسها اللي بتكون معايا على ايه الابرة، او الحلقة اللي على الابرة. دلوقتي انا عايزة اغير اللون في نهاية العمود اللي بشتغله. انا دلوقتي اشتغلت 2، هلف الخيط وادخل اشتغل العمود رقم 3 في الخيط، الف الخيط واخرج. اصبح معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي الحلقتين ايه الجداد. هجيب اللي على الابرة، هجيب اللون الجديد بقى وايه ادخل اشتغل. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، هدخل فيها واقفلها عقدة بداية، أأمن طبعا للشغل بتاعك. الحلقة دي هتسحبيها طبعا من ايه، من الحلقتين اللي على الإبرة. طرف الخيط الأصفر اهو بشده، وطرف الخيط الأورنج الجديد اللي هو البرتقالي الجديد هسحبهم معايا كده اهو في ظهر الشغل. هروح فين بقى، هشتغل ايه 1 2 3، واروح اشتغل 1 2 3 سلسلة. هدخل واعمل ايه غرزة منزلق بالشكل ده. يبقى انا كده دخلت اللون الجديد بتاعي. لو مش عايزين تسحبوا بقى اللون الجديد تاخدوه لورا، هنروح ماسكين اللونين، اقص طبعا الاصفر، اسيب مسافة من الخيط واقص الاصفر،
واربط اللونين دول كويس جدا مع بعض، طرفين الخيط القصيرين دول بالشكل ده، واخفيهم بقى ايه بإبرة التنظيف، او اخفيهم تحت الغرز زي ما احنا بنعمل. ان انا مثلا بجيب، بس ثواني بس ارفع الخيط ده عشان ما يفكش مني. باجي طرفين الخيط دول اهم بالشكل ده، هسحبهم مرة من هنا وارجع تاني الناحية التانية واسحبهم مرة من هنا، وهكذا بقى مرة من هنا ومرة من هنا لغاية ما اوصل لمسافة كافية من الخيط، وبثبتهم بمسدس الشمع في النهاية في جزئية معينة، وبعد كده بقص الخيط ايه الزيادة بالطريقة دي. طيب تعالوا بقى نكمل احنا الشغل بتاعنا. طيب انتوا طبعا هتقولي طب الحتة دي لونها مختلف، ما الحتة دي احنا هنشتغل فيها كده كده هيكون فوقيها ايه الأعمدة الجديدة. هلف الخيط واشتغل 1 2 3 سلسلة، والف الخيط، وطبعا ده اول عمود عندي في الكورنر ده، واشتغل كمان 2 عمود بلفة، دي 1 2 بالشكل ده اهو، اشتغلت فوق منهم 3، دي زاوية. طيب تعالوا بقى نشتغل الشغل بتاعنا. انا عندي الشغل بتاعي اهي، ده الجزئية اللي انا اشتغلت فيها. شايفين بقى الاتنين اللي قبل منها، يعني اللي قبل منها واللي بعد منها اهي دي، ده السطر بقى اللي انا هشتغل فيه زي ما عملت هنا بالظبط. طيب تعالوا بقى انا هروح اشتغل فين؟ هشتغل فوق الاعمده دي؟ لا مش هشتغل فوق الاعمده دي، هلف الخيط واروح اشتغل فين؟ في الفراغ، ما احنا بنشتغل في الفراغات ما ننساش. هشتغل ادي 1. طيب الفراغ ده تحتيه ايه؟ تحتيه المجموعه اللي هشتغل فيها بنفس الطريقه دي. يبقى انا اشتغلت اول عمود على الفراغ نفسه، تاني عمود بيكون، يعني اول عمود بيكون عمود بلفه واحده وعلى الفراغ، تاني عمود بيكون بلفتين، وعلى العمود من فوق كده يعني عمود امامي. انا بس اتاخر، بدخل من الفراغ اللي قبل العمود وارفع العمود لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط ايه واخرج من حلقتين. كده اشتغلت عمود امامي باتنين لف. بعد كده الف لفه واحده وهدخل في الفراغ هو ده اللي فوق بقى، واشتغل عمود بلفه واحد. هكمل. اللي جاي ده فراغ عادي اهو، يبقى 3 عمود، اول منهم 1 بلفه، اللي في النص بلفتين، التالت بلفه، يبقى كده عمود بلفه ادي 1، اللي جاي بلفتين ادي لفه 2. واروح فين بقى المره دي؟ انا تحت عندي عمود كده كده جاهز اهو باين، مش محتاجه خلاص بقى ان انا ارفع ده ولا ارفع هنا ولا ارفع هنا. اللي قبل منه هرفع العمود بتاعي نفسه اهو، العمود باين اهو، هدخل من قبله وهرفعه لفوق واخرج من بعده والف الخيط واخرج بالشكل ده، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. شايفين؟ يبقى الخط اللي انا عملته تحت اهو، عملت جنب منه خط وفوق منه خط، وجنب منه الناحية التانية هعمل خط تاني، وعلى الاساس ده بتزيد المجموعات بتاعتي. طيب عايزه اروح اشتغل فين؟ في الفراغ رقم 3، فراغ عادي بردك مش زاوية. يبقى كده عفوا، عمود بلفة 1 اهو داخل الفراغ نفسه، لفتين، وهروح اشتغل فين بقى هنا؟ ما انا هنا ما عنديش لسه بقى عمود امامي، هدخل قبل العمود اللي في المنتصف، هسيب اول واحد واسيب اخر واحد وفي النص هشتغل فيه، واخرج من بعده، وطبعا بنرفعه بالشكل ده، وهلف الخيط واخرج بالشكل دوت اهو، اخرج من حلقتين والف واخرج من حلقتين والف واخرج من حلقتين. بقي لي عمود، هو عمود بلفة 1 داخل الفراغ. بدأ يوضح شغلنا، وطبعا كل ما هتزودي مجموعة الالوان هيكون الشكل بتاعك اوضح واحلى. طيب دي زاوية، ايه الزاوية؟ بشتغل فوقيها زاوية عادية خالص، 3 عمود بلفة ادي 1 2 3، بعديهم 3 سلسلة، 1 2 3، في نفس الفراغ تاني كمان 3 عمود بلفة، دي 1 2 3. نعدل الشغل بتاعنا ونوضح اكتر اهو بالشكل ده. طيب هيقابلني ايه؟ هيقابلني بقى ايه؟ الثلاث اماكن اللي انا اشتغلت فيهم زي بالظبط هنا، يعني الجنب ده انا اشتغلت هنا، واشتغلت في المنتصف على العمود الامامي عمود امامي، واشتغلت في المجموعه الثالثه.
تعالوا بقى نشرح دي نظري كده. انا هشتغل فين دلوقتي؟ في الفراغ. الفراغ اهو، الفراغ تحت منه ايه؟ تحت منه مجموعة. بسيب اول عمود واخر عمود، والعمود اللي في المنتصف بتاخر العمود اللي قبل منه كده وادخل في الفراغ اللي قبليه، ارفعه لفوق واخرج في الفراغ من الفراغ اللي بعده، واشتغل فوقيه عمود بلفتين. ارجع اشتغل داخل الفراغ بقى اللي فوقيه عمود بلفة، يعني بشتغل في الفراغ ده عمود بلفة، وارجع اشتغل فوق العمود الامامي دوت عمود بلفتين، وارجع فوق اشتغل عمود بلفة. هرجع تاني عند الفراغ ده. الفراغ ده زي ما احنا شايفين فوق الخط الاول اللي احنا عاملينه، هشتغل في الفراغ نفسه عمود بلفة، هرجع اشتغل فوق العمود اللي هو تحت دوت زي ما انا دخلت كده على طول، برفعه واشتغل عمود بلفتين وارجع اشتغل عمود بلفة في الفراغ دوت. الفراغ اللي جاي ده كمان تحت منه مجموعة، بسيب اول عمود واسيب اخر عمود، والعمود اللي في المنتصف بدخل قبل منه وارفعه واخرج من بعد منه واشتغل عمود بلفتين. طبعا داخل الفراغ اللي فوقيه بشتغل عمود بلفة قبل العمود بلفتين، وعمود بلفة بعد العمود بلفتين. الزوايا بتشتغليها عادي خالص، ما فيهاش الخطوط اللي احنا بنعملها دي. بتشتغلي 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. انا هكمل بقى الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، وهقفل بغرزة منزلقة. طبعا احنا عارفين بنكمل الزاوية هنا ازاي، 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، وبقفل بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. هرجع الراوند اللي بعده هيكون خلاص بقى شغل جراني يعني على طول، اللي هو بيكون سطر سادة بالشكل دوت، ما بشتغلش فيه ايه العمود بلفتين. يعني هشتغل زي مربع الجراني في كل الفراغات اللي تقابلني، وفي الزوايا طبعا بشتغل مرتين. هكمل السطر ده وهكمل السطر اللي بعده بسطر جراني عادي خالص مش بالطريقة دي، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، خلصت السطر اللي اشتغلناه مع بعض اللي هو فيه الخطوط، وخلصت السطر اللي بعده بسطر جراني عادي خالص بدون خطوط. يعني سطر بيكون فيه بنشغل الخطوط، والسطر التاني بيكون زي ما احنا شايفينه سادة اهو بدون ما نشغل خطوط. انا كمان دخلت اللون الجديد، وزي ما اتفقنا بيكون مهم جدا تدريج الالوان يا جماعة في المربع ده بالذات. هلف الخيط وهدخل، طبعا احنا دي اول كورنر هشتغله عادي خالص، دي اول زاوية هشتغلها عادي خالص، ادي 1، واحنا طبعا اشتغلنا 3 سلاسل يبقى 2، 3. المربع اللي جاي اهو، تحتيه ايه بقى؟ تحتيه الجزئية. يعني بصوا تحت اهو عندي خط هنا وخط هنا وخط هنا، اول خط فين؟ اهو المربع المجموعة سوري اللي قبليه اهي في السطر اللي فوقه طبعا اهو. يبقى ده السطر اللي هدخل فيه المجموعة اللي قبل السطر ده الخط ده، وهنا اهو بالشكل ده. يعني السطر اللي انا بشتغله سادة بشتغل على طول الخطوط تحت منه، يعني ما بخشش في الاصفر ده واشتغل علشان ما تتلخبطوش. اوكي، السطر اللي هشتغل فيه بيكون تحت السطر اللي بيكون سادة بدون خطوط. يعني ده السطر اللي انا اشتغلته عادي خالص بغرزة الجراني سادة بدون خطوط، السطر اللي تحت منه على طول هو اللي هبدأ اعمل فيه ايه الخطوط دي. طيب السطر اللي تحت منه على طول اهو، ده اول فراغ عندي هروح اشتغل فيه اهو. ايه اللي تحت منه؟ المجموعة دي. المجموعة فيها خطوط؟ لا لسه ما فيهاش خطوط، يبقى ده اول جزئية هعمل فيها ايه الخطوط بتاعتي. اول عمود بلفة بيكون داخل الفراغ نفسه. العمود التاني بيكون ايه؟ عمود بلفتين، 1 2. وبروح فين؟ دي المجموعة اللي هشتغل فيها، بتاخر الاولاني كده وادخل وارفع التاني اللي في المنتصف اهو واخرج من بعده. هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. تالت عمود بيكون فين؟ بيكون على الفراغ نفسه اللي فوق. لو ناخد بالنا اطراف الخيوط اللي مش هشتغل عليها معايا في ظهر الخيط في ظهر الشغل، هنا على الفراغ بدخل واشتغل عمود. عمود ايه؟ عمود بلف. طيب اروح للفراغ اللي بعده، هروح اشتغل بقى في الفراغ اللي بعده، هلف الخيط وده الفراغ اللي بعده اهو، هروح اشتغل عمود بلفة 1، ادي 1 عمود بلفة 1. هلف الخيط مرتين، تحت منه ايه بقى؟ تحت منه جاهز الخط بتاعي. هدخل من فوق من تحت العمود كده وارفعه لفوق واخرج من بعده، الف الخيط واشتغل عمود ايه بلفتين. هرجع اشتغل عمود بلفة بس فين؟ انا اشتغلت خلاص اهو على العمود نفسه، بصوا شادينه اهو، يعني باين معايا، باين اهو.
هشتغل بقى العمود بلفة اللي هو التالت داخل الفراغ وبيكون بلفة واحدة. هنروح لفين؟ للفراغ اللي بعده اهو واضح قدامي. هلف الخيط واشتغل عمود بلفة هنا في الفراغ. العمود رقم 2 بيكون ايه؟ بلفتين، وبيكون فين؟ المجموعة اللي تحت فين؟ اهي العمود نفسه هو باين ابو لفتين، بدخل عمود امامي عليه، هو امامي بشتغل عليه امامي زي. هرجع اشتغل داخل الفراغ هو عمود بلفة واحدة واحد. بكمل الفراغ اللي بعده اهو، ادي عمود بلفة واحدة، عمود بلفتين على العمود الامامي اهو، وهدخل امامي يعني من قبل العمود وارفعه واخرج من بعده والف الخيط واخرج من حلقتين، اخرج من حلقتين، اخرج من حلقتين. عمود بلفة تالت بس بلفة واحدة اهو داخل الفراغ ده. الفراغ الاخير اهو، هلف الخيط وادخل عمود بلفة لفتين، ونروح فين؟ دي اخر مجموعة هشتغل عليها اهي، بعد كده كورنر، بعد كده الزاوية زي ما اتفقنا. احنا طبعا في المنتصف اللي بلاقيه عمود بلفتين بشتغل فوقيه على طول، لكن زي ما اتفقنا لما بيكونش عندي عمود بلفتين وبتكون عندي مجموعة عادية خالص بشتغلها زي ما اشتغلنا البداية خالص، ان انا طبعا بفوت اول عمود وبروح لتاني عمود بدخل في الفراغ اللي قبله وارفعه كده بالشكل ده واخرج من الفراغ اللي بعده، هلف الخيط واشتغل عليه العمود بلفتين. بعد كده الف الخيط وداخل الفراغ ده نفسه واشتغل عمود بلفة. هتقابلني بعد كده الزاوية، هشتغل فيها مرتين يعني 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة بتكون المرة التانية كده 1 3 بعديهم 1 2 3 كده، دي ال3 دول أول مرة، 3 سلسلة، تاني مرة 3 عمود بلفة، ادي 1 2 3. هرجع بقى الاتجاه التاني هشتغل بنفس الطريقة. شايفين بقى الشكل اللي أنا بقصده؟ طبعا لما نخلص الشكل كله بيكون أوضح. الخطوط بتاعتي اهي باينة، بدأناها بخط اهو، رجعنا عندي هنا 1 2 3 يعني خط فوقيه وخط قبليه وخط بعده اللي بعدهم. هتبصوا تلاقوا ايه؟ عندنا هنا التلاتة اللي عليهم خطوط عليهم 3 فوقيهم وقبليهم 1 وبعديهم 1. فوق هتلاقوا بردك 1 2 3 4 5 وقبليهم 1 وبعديهم 1 وهكذا. فوق هتلاقوا بنفس الطريقة، بتبقى عاملة زي ضوء الشمس يعني، بتديكي كده شكل جميل جدا زي ما احنا شايفين. بكمل السطر ده بنفس الطريقة زي ما احنا شايفينها، والسطر اللي جاي بيكون سطر جراني عادي خالص، مش بالطريقة دي بقى خالص يعني، انا بشتغل على الفراغات بدون الأعمدة دي. بكمل السطر دوت وبكمل السطر اللي بعده بشكل طبيعي، وارجع السطر التالت بقى يعني، احنا السطر الاولاني ده اهو بشتغله فيه الخطوط، السطر التاني بيكون جراني عادي، السطر التالت ببدأ اضيف لون جديد وبشتغل بقى بنفس الطريقة. بتشتغلي بالطريقة دي، تعملي مفرش كبير، تعملي منه من بطانية اطفال، تعملي منه مفرش سفرة وتجمعيهم مربعات حوالين بعضها، تعملي منه مفرش سرير. وعلى فكرة في السرير بتكون تحفة تحفة تحفة، لما بتعملي المربع دوت بيكون شكله جميل جدا جدا. بتدخلي بقى اللون الاحمر، اللون البني، اللون الاصفر، الاورنج، بتاخدي منه تدريجات الوان جميله جدا. بالنسبه للاصواف هيكون حلو جدا. بالنسبه للخيوط والقطن طبعا احسن خيط تشتغلي بيه بالنسبه للمفارش السرير او السفره هو اليس كوتون جولد. دي كانت فكرتي النهارده، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد مني.